Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في هذا التمرين. هذا تمرين 60 من الكتاب الدراسي ديال المفيد اللغة العربية، سواء اللغة العربية ولا اللغة الفرنسية، باج 147. دونك في هذا ليكزيرسيس هذا عندنا اون ابليكاسيون اف دو ار au carré vers r au carré. عطاونا ليماج ديال اكس اي، دونك عندنا لي كوبل. ليماج ديال اكس اي هي هو اكس بلس y و x فوا y. الوغ اذا هنا طلبوا منا اول حاجه مونطرون كو، هذا هو السؤال الاول، مونطرون كو quel que soit x y appartenant à r au carré، اي كوبل خديناه f de x y égale f de y x. دونك اللي غادي نلاحظو هنا غادي نديرو soit x y appartenant à r au carré. Donc غناخدو واحد لو كوبل في r au carré soit x y appartenant à r au carré. On a donc غنحسبو f ديال x y f de x y égale x plus y و x y. ممكن نحسبو f ديال x y ونحسبو f ديال y x ونبقاو متساويين، اولا هنا يوسف نقلب هادو. الا قلبت هادو دونك هنا بديت ب x غادي نقلبهم، غادي نرجعها y بلس x، هنا غادي نرجعها y فوا x. يعني شكون هو الاول هو y، شكون هو الثاني هو x، وبالتالي هذا هو f دو y x. دونك لقيت f دو x y ايكال f دو y x، دو لو ريزولتا. Alors pour la deuxième question هنا on déduire que ou l'application f est-il injectif. f est-il injectif. الوغ كيفاش نديرو نعرفو هنا واش اف انجيكتيف ولا لا؟ فاش كيتقلبو هاد الاعداد هادو كتكون ني با انجيكتيف. نبقاو عاقلين، غادي نقولو اون اف دو 1 3 مثلا ايكال اف دو 3 1 d'après ce qui précède ولا بلاش mais le couple 1 3 différent de le couple 3 1. Donc f n'est pas injectif. Alors لقينا جوج ديال لي زيماج متساويين، f de 1 3 تتساوي f de 3 1، ولكن هاد لي زونتيسيدون مختلفين، دونك f n'est pas injectif. في هاد الحالة كنقولو لابليكاسيون n'est pas injectif. Pour la deuxième question 2، donc عطاونا هنا قال لك montrer que f n'est pas surjectif. Montrons que f n'est pas surjectif. Montrons que f n'est pas surjectif. Alors n'est pas surjectif هنا عندك جوج طرق باش تبين f n'est pas surjectif. اما يطيح لك واحد لو كونتر اكزومبل ما عندوش انتيسيدون، بحال العاده اللي يكون في ار او كاري واحد لو كوبل اللي ما تلقاش ليه لونتيسيدون. وهنا نقدر نعطيكم واحد الفكره، ممكن مثلا تاخذوا x بلس y مثلا تساوي 0، يعني x و y يكونوا متقابلين، يعني الا كانوا اوبوزي غيكون برودوي نيجاتيف، ولكن انا هنا ناخذ برودوي بوزيتيف، ناخذ مثلا 3. اذا خديت اونا مثلا ناخذ 0 3. هاد الفكره الا ما بانش لكم انا نقول لكم جوج طرق. الطريقه الثانيه كيفاش تطيح لك هذا المثال هذا، دونك هنا نديرو ليكزومبل الاول، الميثود الاولى. مثلا اونا هاد 0 3 appartient au carré au carré et on résout l'équation. 0,3 n'a pas d'antécédent، ممكن نقولها 0,3 n'a pas d'antécédent، وغتقول علاش n'a pas d'antécédent. اذا انت خصك تكون لاحظتي هادشي. شنو لاحظت انا؟
لاحظت بان الا خديت 0.3 هذا مثال، هذا اكزامبل، الا خديت 0.3 ميمكنش نلقاو ليه انتيسيدون. علاش ميمكنش نلقاو ليه انتيسيدون؟ حيت الا كان هذا الشيء هو تيساوي 0.3، الا كان هادشي تيساوي 0.3، الا كان عنده انتيسيدون اش كيعني هادشي؟ يعني كاين واحد اكس و يكراك تيل كو ليماج ديال اكس هي، يعني ليماج ديال اكس يكراك هي 0.3. اش كيعني عنده انتيسيدون؟ يعني كاين واحد اكس يكراك appartenant R au carré tel que f de x y تتساوي 0.3. الوغ الا كان عنده انتيسيدون يعني هذا هو الانتيسيدون ديال 0.3. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان x بلس y تساوي 0 و x y تساوي 3، يعني هاد لو كوبل تساوي هاد لو كوبل. واش كيعني هادشي؟ كيعني قلنا كما قلنا x بلس y ايكال 0 x فوا y ايكال 3. الوغ هنا ما يمكنش. علاش ما يمكنش؟ حيت هنا غادي يكونوا متقابلين. هاد الفكره انت كتلاحظها قبل ما دير هاد لو طرافاي. هنا غيكونوا متقابلين حيت الا كان x بلس y ايكال 0 الوغ x غتكون تساوي موان y. ولكن فاش غتعوض هنا x موان y غيعطيك موان x او كاري تساوي 3. هادي امبوسيبل، ميمكنش موان x او كاري تساوي 3. ميمكنش يكونوا جوج اعداد متقابلين ولكن البرودوي ديالهم بوزيتيف. داكشي علاش خديت انا 0 وخديت 3. خديت 0 باش يكونوا متقابلين وخديت شي عدد بوزيتيف. ممكن ناخد 1 3 5 6. اي دونك غتكون توجور غتكون هاد ليكواسيون نا با دو سوليسيون كما كتلاحظوا هنا. هادو الخدمه نفسها غنقولها نا با دونتيسيدون بار اف، نا با دونتيسيدون بار اف. اما انت تجاوب بهاد الطريقه الاولى نا با دونتيسيدون بار اف كار f de x y égale 0,3 équivalente x y plus y où x y égale à 0,3 équivalente x plus y égale 0 et x fois y égale à 0 équivalente x égale moins y et moins y au carré égale à 3. Impossible. Donc هذه impossible. C'est-à-dire donc il a qu'un هادشي impossible. C'est-à-dire l'équation هادشي شنو كيعني؟ c'est-à-dire l'équation f de x y égale à 0,3 n'a pas de solution. Donc il a qu'un هادي n'a pas de solution. C'est-à-dire هاد l'équation n'a pas de solution. إلا كانت هاد l'équation ما عندهاش solution alors شنو كيعني هادشي؟ كيعني بان 0,3 n'a pas d'antécédent. كاينش شي x y imaginons moins 0,3. alors donc جاوبنا على هذا المثال بهذه الطريقه هذه الاولى. maintenant نديرو لا دوزيام ميثود. alors لا دوزيام ميثود الا درنا بحال هكا، الا درنا مثلا في الميثود الثانيه الا درنا بحال هكا، درنا بحال نقلبوا على لونتيسيدون، سوا ناخذوا واحد ليمون بحال الخدمه كنقلبوا ليه على لونتيسيدون، سوا بحال باغي نبينوها بيجيكتيف، باغي نبينو انجيكتيف عفوا. soit واحد grand x grand y appartient à l'ensemble d'arrivée r au carré. نكتبو on cherche en moins يعني on cherche نقلبو on cherche x y appartient r au carré في l'ensemble de départ tel que f de x y égale à grand x grand y. اذا هنا x كبيره و y كبيره جوج اعداد اللي هما ثابتين، وحنا كنقلبوا على x صغيره و y صغيره اللي ليماجينهم هي x y. on a ونمشيو بلي زيكيفالونس ونقولوا on a f de x y équivalent égal grand x grand y équivalente le couple x plus y x y égale grand x grand y. وهنا équivalente x plus y égale à grand x et x y égale à grand y. هنا سوا غادي نقولوا نعوضوا اكس من احسن، اما نديروا ليكواسيون كاركتيرستيك حيت كنعرفوا لي سيستيم اللي كيكونوا دايرين بحال هكا. غادي ندير واحد الغابيل لي سيستيم اللي كيكونوا دايرين بحال هكا، الشكل ديال لا سوم والبرودوي. دونك لا سوم تساوي اس والبرودوي تساوي بي. خلينا السوم زعما اس وهنا البرودوي حرف ديال بي. الوغ الا هاد لي سيستيم دايرين بحال هكا مثلا تساوي جوج، مثلا هاد السيستيم هذا اكس y تساوي 3 و اكس y تساوي جوج مثلا، هذا مثال. هاد لي سيستيم هادو ممكن نخدموهم بواحد الطريقه
اللي كنا شفناها في ترون كومان ديال ليكواسيون كاركتيرستيك. الوغ بور ريزودر هاد لو سيستيم اون ريزو هاد ليكواسيون هادي. الا بغيتي تحل هاد السيستيم هذا كتمشي تحل ليكواسيون هادي تي او كاري موان 3 موان اس تي بلس برودوي ايكال 0. يعني في هاد الحاله لا سوم هي 3 غدير تي او كاري موان 3 تي بلس 2 ايكال 0. غدير لي سوليسيون ديالك هنا. الا لقيتي غادي دير لي سوليسيون. الا لقيتي دلتا نيجاتيف ما غتكون ليكواسيون ما عندهاش الحل، دونك حتى لو سيستيم ما غاديش يكون عنده حل. لقيتي دلتا بوزيتيف ايكال 0 غادي يكون كاينه لو سوليسيون وحده، حتى لو سيستيم غيكون سوليسيون وحده. ديك لا سوليسيون كنعاودوها فيهم جوج، ديك لا فالور اللي لقينا. وإلا كان دلتا كبار ستريكتومون من 0 كيكونوا جوج ديال لي سوليسيون. مثلا لقينا واحد هنا، غادي نلقاو واحد وثلاثة، غادي تقول واحد ثلاثة و ثلاثة واحد كتقلبهم، دونك كاينين دو سوليسيون. هنا اللي ممكن تلاحظوا هما ان اكس و ايكغيك جو ان رول سيميتريك. يعني الا لقيتي لا فالور دو اكس لقيتي لا فالور دو ايكغيك وقلبتي ديك لي فالور غيبقى حتى هما سوليسيون، غيبقى حتى هو حل. الا خديتي مثلا واحد ثلاثة حتى ثلاثة واحد غيكون حل. وهنا فعلا اولا عفوا هنا واحد جوج يكون جوج واحد حتى هو حل. الا درتي واحد زائد جوج ثلاثة فعلا واحد جوج جوج. ولا درتي جوج زائد واحد ثلاثة بالعكس هو صحيح، يعني ثلاثة والبرودوي جوج. اذا حنا هاد لو سيستيم سوا نديرو بطريقه التعويض عاديه، سوا نديرو بهاد ليكواسيون كاركتيرستيك اللي بغينا. دونك اذا درنا بهاد الطريقه ديال ليكواسيون كاركتيرستيك غادي نحتاجوها في الاسئله اللي من بعد، دونك غيكون مزيان. ما خدمنا بالطريقه العاديه الوغ اولا بور كو سو سيستيم يمكننا نديروها بحال هكا. بور كو سو سيستيم اولا سو سيستيم سو رامين ا اون ايكواسيون، ونقدر نقول اون ريزو ليكواسيون سويفونت. نقدر نقول اون ريزو ليكواسيون دونك بجوج بيهم لي ريداكسيون كيما بغيت نقول. On résout l'équation caractéristique suivante. On résout l'équation suivante. T au carré moins la somme. Je connais la somme. Yx fois t plus y égale à 0. On a delta. شحال delta. Delta هي b au carré هي moins x au carré. حيت t هنا هو l'inconnu ديالنا هو t. x و y ce sont des valeurs اللي هما connues. يعني ما عندهمش دي ريال اللي هما فيكس. alors moins 4 ac a هي 1 c هي y. دونك اللي ممكن تلاحظوا هنا دلتا هو هذا. alors هاد دلتا هذا بو اتر نيجاتيف. il suffit مثلا تاخذ مثلا هنا 0 كاين بزاف بلان دي فالور. دونك هاد دلتا ماشي دائما غادي يكون بوزيتيف، يعني ماشي دائما غادي يكون لي سوليسيون اكزيست. يعني هاد ليكواسيون على حساب هاد اكس و كاين واحد لي فالور اللي ما يكونش عندهم لي زونتيسيدون. دونك اللي غتوصل هنا غتقول هاد الشيء هذا غتقول بور اكس. هنا ممكن تاخذ غتقول بور اكس مثلا غتكتب بحال هكا بور اكس ايكغيك خذ لي فالور. هنا ممكن تبان لك ديك الفالور هي مثلا 0 3 اولا 0 1 اولا 0 1. اون اورا شحال غيكون عندنا الدلتا؟ غادي يكون عندنا الدلتا هو موان 4 نيجاتيف. دونك اف دو اكس هنا غيبان لك ديك ليكواسيون ما عندهاش الحل. اف دو اكس ايكغيك ايكال 0 1 n'a pas de solution. n'a pas de solution. الا خديتي 0 1 كاين بزاف ديال لي فالور. ممكن هنا تاخذ مثلا واحد وهنا تاخذ واحد حتى هي صحيحه. ممكن تاخذ يعني كاين بلان دي زيكزامبل. alors n'a pas de solution donc 0 1 n'a pas d'antécédent. n'a pas d'antécédent par f. n'a pas d'antécédent par f. Et par suite l'application n'est pas surjective, donc f n'est pas surjectif. Alors, donc f n'est pas surjectif. دونك هادو خدمنا حاولنا نخدمو الطرق بجوج. دونك حتى الا بغيتي الا وحلتي كاع خدم الطريقه العاديه اللي كما كنديرو نقلبو على لي زونتيسيدون غتلقى شي مشكل. غتلقى لو سيستيم ما عندوش الحل في بعض الحالات. كاين واحد لي فالور ديال كونت اكس و كونت ايكغيك ما عندهمش لي زونتيسيدون. الوغ خصك تمشي بطريقه عاديه، يعني تكون ضابط الكور ديالك تمشي بطريقه عاديه غادي تقدر تبين l'application n'est pas surjective. Maintenant, pour la troisième question, on considère deux ensembles. On a A, donc l'exercice très important. On a A et on a B, deux ensembles. X inférieur ou égal Y. On a B. Les couples X, Y appartenant à R au carré tel que X au carré moins 4Y supérieur à 0. Alors,
عطاونا دونك قال لك montrer la première question montrer que هذه la question A et 3 montrer que f de A égale B. Alors هنا soit il faut passer par les équivalences soit double implication يعني بينو double inclusion. دونك هنا بغينا نبينو f de A includant B اول حاجه خصنا نبدلو لي فاريابل. دونك هنا من الاحسن تبين double inclusion تبين double inclusion غتقول مثلا montrons que f de A includant B هي الاولى f de A includant B montrons que غادي نبداو بهذه الاولى montrons que f de A includant B. الا بغيتي تبين f de A includant B غتقول سوا باش تمشي الخدمه ديالك تكون باينه هنا. الا بغيتي دير ليكيفالونس غتكون واحد شويه الصعوبه soit x appartenant soit x y donc un couple soit x y appartenant à A montrant que f de x appartient à B f de x y عفوا f de x y سير دقه دقه. دونك الا بغيتي تبين بان f de A includant B هنا نقدر نضرب على هادشي كامل ونكتب سيتادير on montre que نبينو ان اولا نكتب هادشي اللي كتبت c'est-à-dire on montre que quel que soit كيما خديتي واحد لو كوبل quel que soit x y appartenant à A f de x y appartenant à B هذا هو المعنى ديال لانكليزيون. دونك كاع لي زيماج كاينين هنا اي عدد في A ليماج ديالو كاينه في B quel que soit x y appartenant à f de x y appartenant à B. alors هنا غنديرو soit x y appartenant à A ونحسبو f ديال x y soit x y appartenant à A on a f de x y égale x plus y و هنا x y. دونك هذا l'élément f de x y هو x plus y و x y. دونك إلا بغيت نبينو أبارتي ب il suffit نحسب هذا ونلقاه بوزيتيف on a x plus y إلا حسبت الأو كاري هذا هو x هو هاد x. دونك إلا بغيتي تبين بأن هاد ليليمون أبارتي ب يكفي يكون كيحقق هاد الشرط هذا. دونك هذا إيتان كوبل جوجهم كاينين في R أو كاري دونك جوجهم كاينين في R il suffit يحققوا هاد لا كونديسيون باش نقول أبارتي ب. دونك on a الأول أو كاري x plus y le tout au carré moins 4x y égale x au carré plus 2xy plus y au carré moins 4xy égale x au carré moins 2xy plus y au carré égale x moins y le tout au carré supérieur à 0. donc هاد لو كوبل غادي يكون كاين donc le couple x plus y ou xy appartient à B. c'est-à-dire f de x y appartient à B. d'où f de A incluant B. أنا بينت l'inclusion الأولى. alors باش نبينو دونك هنا بشكل خصكم تمشيو دقة دقة pour montrer بأن f de A incluant B il suffit de prendre un élément de A تبين بأن l'image ديالو كاينة في B. وباش نبينو ليماج ديالو كاينه في بي اون اف دو اكس اي هو هذا وتحسب الاو كاري ديال هذا ناقص 4 في هذا خصو يكون نشوف لونسومبل بي كاع لي كوب اللي كيتكتبوا على الشكل هذا العدد الاول او كاري ناقص 4 في العدد الثاني في لوردوني خصو يكون بوزيتيف. دونك هنا لقينا هادشي بوزيتيف. maintenant la réciproque maintenant montrons que donc la réciproque هذه la deuxième chose qu'on doit montrer. alors la réciproque montrons que نبينوا بان f ou le B عفوا includant f de A. donc إلا بغينا نبينو B includant f de A شنو غادي نقولو نديرو سوا واحد x y appartenant نسميها x كبيرة و y كبيرة appartenant ل B montrant que x كبيرة y كبيرة appartenant f de A. ناخدو ان إليمون هنا ونبينو كاين هنا خدينا x كبيرة و y كبيرة باش حيت غادي تعتبر إيماج. donc montrons que x y appartenant à f de A. c'est-à-dire on cherche ou là donc on cherche نقلبو x y appartenant à tel que f de x y égale à grand x grand y. on a f de x y
égale à grand X, grand Y, équivalente, donc le système équivalente, X plus Y, ou XY égale à grand X, grand Y. وهذا تيكافئ لينا X plus Y تساوي grand X و XY تساوي grand Y. On résout, alors on résout l'équation t au carré moins من الأحسن تكون عارف هاد l'équation هادي. donc t au carré moins la somme اللي هي x t كما درناها في المثال اللي قبل plus البرودوي اللي هو y égale à 0. on a donc delta تنديرو الدلتا. alors delta غادي نلقاو الدلتا هي b au carré moins هو x au carré moins 4y دلتا يعني x au carré moins 4y وهذه غيكون بوزيتيف. علاش دلتا غتكون بوزيتيف؟ المهم حنا خصنا ضروري نلقاو x صغيره و y صغيره حيت كتبنا اون شيرش x y ضروري خصنا نكتبوا هاد grand x grand y كوم ايماج واحد x y. اذا دلتا بوزيتيف كار x y appartenant ل b الا كانوا كينتميو ل b غادي يكون حققوا هاد الشرط هذا. رجعتوا معايا الا شفتوا في لونسومبل بي فتحوا النطبو وشوفوا في لونسومبل بي مزيان. دونك ولا اللي كنا درنا هنا هذه هي لونسومبل بي. دونك اي اليمون في لونسومبل بي كيحقق هذا الشرط هذا وبالتالي عندنا هذا الشيء هذا بوزيتيف كار هاد اكس ايغريك ابارتونون بي. دونك شنو غادي يكون تي؟ غادي تكون هي تي 1 كاين تي 1 تي 2 غتكون هي اكس بلس راسين ديال x au carré moins 4y sur 2 ça اللي هي 2 et t2 شنو غتكون x moins racine ديال x au carré moins 4y sur 2. alors هنا هاد لي سوليسيون هادو فاش غتكون دلتا اونيك غتكونوا مطابقين يعني ماشي مشكل فاش كيكون دلتا سوبيريور ايكال 0 نديرو لي دو سوليسيون غير ما نكتبوش تي 1 ديفيرون دو تي 2. هنا فاش كيكون دلتا سوبيريور ايكال 0 ممكن نكتبو بحال هكا غير ما نكتبوش لي سوليسيون سون ديستانك. لا لي سوليسيون ديستانك حتى كيكون دلتا كبر ستريكتومون من 0. دونك هنا باين شكون اللي كبر اي 2 بلس باين شكون اللي كبر اي 2 بلس تي 1 كبر من تي 2 هذا كبر من هذا باين شكون اللي بلس شكون اللي زعما كبر حيت هذه اكس وزدتي عليها واحد الفالور بوزيتيف هذه نقصتي منها واحد الفالور بوزيتيف دونك باين تي 1 كبر من تي 2. اولا نديرو لا ديفيرونس غادي يكون عندنا هي الغاسين كار ممكن ديرها تي 1 موان تي 2 هي لا غاسين ديال الا درتي هذا ناقص هذا غتبقى هي لا غاسين اكس او كاري موان 4 اي بوزيتيف. دونك تي 1 كبر من تي 2. الوغ شنو هما لي سوليسيون ديال لي سيستيم؟ هنا بعدا قبل من هادي الوغ تي 1 تي 2 تي 1 تي 2 العدد الاول جو بونس يكون كبر صغر من العدد الثاني اذا خصني نقلبهم تي 2 تي 1 solution de f de x y égale x y. هاد لا سوليسيون هادي appartient à donc solution ديال donc شنو بينا quel que soit x y appartenant l'ensemble B il existe au moins واحد x y appartenant à شكون هما x y غادي نكتبهم هنا il existe au moins x y x غادي يكون شكون هو x غادي يكون هو الصغير اذا غادي يكون هو grand x moins racine de x au carré moins 4y sur 2 و y غادي يكون هو x plus racine de y x au carré plus y sur 2 وهذا الشيء بطبيعة الحال appartient ل A tel que f de x y égale grand x grand y f de x y égale grand x grand y وهذا اش كيعني دو f de A أو b inclut f de A. alors خدينا اي اليمون من بي لقينا كيتكتب على هذا الشكل هذا دونك هذا اش كيعني انه نقدر نقولوا ولا دونك x y appartenant ل f de A دونك دو f de b includant f de A او لا b عفوا includant f de A. الا قدرنا نكتبوا هذا سو فورم دون ايماج
الو راه ايماج واحد اللي كاين في ا، يعني هاد كرونت اكس كرونت ايكغيك راه كاين في اف دو ا، حيت قدرنا نكتبو على سو فورم دو اف دو اكس ايكغيك، اذا غتكون بي انكلو في اف دو ا. دونك هنا وصلنا لا كيسيون نيميرو 4. maintenant la question numéro 4. Donc هنا بعدا de 1 et 2 de 1 et 2 on déduit que de 1 et 2 on déduit f de a égale b. لا بغينا نمشيو لي زيكيفالونس غتكون شي شويه ديال الصعوبه في لا ريداكسيون، يعني من الاحسن نخدمو بلا دوبل انكليزيون. دونك لا cinquième question soit f soit g غادا من f soit g la restriction de f sur a، يعني f يعني g غادا من a sur vers. قال لك montrer que g réalise une bijection de a sur b، يعني غادا من الا درنا g غادا من a vers b، خصنا نبينو بان réalise une bijection. Alors شنو غادي نقولو هنا؟ دونك عندنا f de a égale b، دونك غتكون سيرجيكتيف. باقي خصنا نبينو غير انجيكتيف، باقي خاصنا نبينو غير انجيكتيف. انجيكتيف حتى ديك لا سوليسيون نقولو يونيك، ممكن نقولوها، ممكن نقولو لا سوليسيون يونيك دون ا. نقدروا نقولوا اون سوا نحاولوا نعاودوا نبينوها بيجيكتيف، بحال غنعاودوا نبينوها بيجيكتيف، اولا نقولوا سيرجيكتيف ونبينوا غير انجيكتيف، جوج بيهم صحاح. سوا اكس ايكغيك ابارتونون لو بي on cherche on a d'après 3 et il est quand f de x y égale grand x grand y équivalente x y اما غادي يكون هو هاد لو كوبل اولا غنقلبهم دائما لي سوليوشن كنا لقينا لي سوليوشن، اما غادي يكون هما x moins racine de x au carré moins 4y sur 2 وهنا x plus racine de x au carré moins 4y sur 2 ou x y تتساوي العكس x au carré moins 4y sur 2 وهنا اللي كاين الموان. دابا سي هادي ما كتنتميش ل ا في واحد الحاله، فاش ما كتنتميش ل ا فاش هاد لي سوليوشن كيكونوا مطابقين، الا كان دلتا ايكال 0 الوغ دلتا ايكال 0 يعني x au carré moins 4y ايكال 0. الوغ الا كان x au carré moins 4y ايكال 0 غادي تكون inférieure strictement. دونك حنا غادي نديروها si x au carré moins 4y égale 0, alors la solution xy est unique. xy égale x sur 2, x sur 2. Unique. Unique. Donc il a qu'un delta égale 0, alors غادي يكون unique. Sinon بطبيعة الحال هذا بجوجهم ابارتيال ا، هذا ابارتيال ا. سي الحاله الثانيه سي اكس او كاري، انا نقول لكم علاش كندير هاد لا ديجونكسيون، حيت دابا المشكل باغي نبين انا وحده فيهم ما كتنتميش. هذه باينه كتنتمي، هاد لا سوليسيون هذه كتنتمي ل ا، وهاد لا سوليسيون ما كتنتميش ل ا، حيت هاد العدد هذا الاول العدد الثاني خصو يكون كبر من العدد الاول. دونك في لونسومبل ا عطينا هنا في لونسومبل ا عطينا خصو يكون العدد الاول صغر من العدد الثاني، وبالتالي باينه هاد لا سوليسيون هادي، هاد لا سوليسيون هادي غادي نقبلوها وهادي لا، حيت هادي كبر من هذا اما هادي لا. ولكن هادي تقدر تكون هادي مع هادي متساويين مطابقين، يعني نفس لا سوليسيون الا كان دلتا ايكال 0. اذا نحيد انا الحاله دلتا ايكال 0 سي دابا x au carré moins 4y supérieur strictement 0، alors هاد العدد هذا غيولي انفيريور ستريكتومون من هذا، غادي يولي هذا sur 2 غادي يولي عفوا supérieur strictement من x moins racine de x au carré moins 4y sur 2. وبالتالي دونك هذا ما غاديش يكون كينتمي ل a، حيت اللي كينتميو ل a شكون هما؟ الاول خصو يكون كبر من او تساوي الثاني، ما خصوش يكون كبر ستريكتومون من الثاني، خصو يكون عفوا صغر من او تساوي الثاني، يعني هذا يمكننا نقولوا ما كينتميش لونسومبل ا.
ممكن نقولوا هذا n'appartient pas à A. ممكن نقولوا n'appartient pas à A. علاش؟ لان باش يكون كينتمي ل A خصو يكون العدد الثاني كبر من او تساوي العدد الاول، ولكن هنا عندك العكس، عندك هذا كبر من قطعه من هذا. اذا ما كينتميش ل A، اذا ما كينتميش ل A دونك اكس y هذا ما كينتميش ل A، وهذا والثاني كينتمي، الثاني راه باين كينتمي 4y sur 2، وهنا x plus racine x au carré moins 4y sur 2 appartient ل A. دونك في هذه الحالة شنو غادي نقول؟ غنقول دونك هنا عفوا جي ماشي اف لأن خدامين بلا ريستريكسيون. دونك quel que soit x y appartenant l'ensemble B، il existe unique x y اللي هو شكون هو هذا، لا سوليسيون هي هذه x au carré moins 4y sur 2 x plus racine de x au carré moins 4y sur 2 appartient ل A. في كلتا الحالات، في الحالة الأولى لقيناهم أصلا متساويين لقينا أونيك، في الحالة الثانية لقينا أونيك. المهم في كلتا الحالات لقينا أونيك سوليسيون تيل كو g de x y égale unique solution telle que g de x y. donc هنا صافي نستغنى على هادشي telle que g de x y égale grand x grand y. وهذا المعنى هذا دو جي est bijectif. قال لك maintenant définir l'application normalement واقيلا définir l'application g-1 à définir sa restriction sa réciproque pardon. donc la réciproque g-1 غتكون العكس، غادا إلا كانت جي غادا من A vers B alors دابا العكس غادا من B vers A. donc غادا من B vers A هادي هي g-1. la restriction نديرو هنا la restriction la réciproque عفوا لا réciproque g-1 غتكون غادا من B vers A. لو كوبل x y غادي تولي ليماج ديالو هو هذا، هي هاد لا سوليسيون. يعني غتكون ليماج ديالو هو x moins racine de x au carré moins 4y sur 2 ou x plus racine ديال x au carré moins 4y sur 2. دونك هنا كممكن يقلبوا لنا لا سوليسيون، ياخذوا لنا هي العكس، هي العدد الثاني يكون صغر من الاول. يعني في شي تمرين ممكن يقلبوا هاد هنا خداو لينا كانوا خداونا عطاونا خصو يكون صغر، خصو يكون لابسيس صغر من الاردني، يقدروا يديروا لنا العكس. هنا كنا باش نوضح لكم اكثر، هنا كنا عطاونا خصو يكون اكس صغر من ايكغيك. ممكن في ان اكزيرسيس يعطيكم العكس ويبقى كلشي صفغي، غير لا سوليسيون اللي غتقلب. غناخذوا الاخرى، غناخذوا الثاني. الوغ هنا جوسكا هنا سالينا هاد التمرين. ميرسي دو فوتر اتونسيون. هذا كان اخر تمرين في الدرس ديالنا ديال لي زابليكاسيون. نستودعكم الله ونتلاقاو المره الجايه ان شاء الله في شي فيديو اخر.